شوف السيارات، قطار ديفوت وهم واقفين قباله، ما حد يوخر. هاي شارع مطار المثنى، هاي في منطقة مطار المثنى. مع السيارات سباق ويا القطار، سباق سباق. هاي السيارات واقفة ما حد يوخر. وياكم الكابتن عامر ابو نان القريشي. باوع باوع القطار وراك حبيبي، قطار تشوفه لو لا؟ يلعب توخر لعب، غير تطلع قبلتي. هي تطلع حتى يطلع القطار يا عيني، اطلع، وهذا قطار تطلع، تطلع ابوي، اطلع قطار عمي، عمي اطلع، اطلع قطار. هذا مو قطار، هذا مو قطار، يعني انت ما تخاف من القطار؟ عمي دوخر قطار وراك، قطار ياك وراك. يلا هاي السواق، هاي سياراتهم، هاي تفضل الثاني.